علي الحربي يقول النمل كان ابيض قبل، ونملة قالت للنمل بالطف. ورجعنا لكم اعزائي المستمعين، اكيد نعتذر على هذا الخلل الفني. وقبل ما ندخل بالقصيدة تحياتنا لعلي الحربي، اكيد قاعد يشاهدنا حاليا. علي الحربي عنده قصيدة اسمها النملة، لحد الان 750 جزء. ادري علي الحربي ما تقول لي من انت؟ اقول لك بس مو 750 جزء، 25 جزء اقول قصدي علي الحربي. 750 بيت من القصيدة مالته النملة. راح اذكر مقطوعة معده حتى نترك الهوى علي الاصيل. النمل كان ابيض قبل، ونمله قالت للنمل بالطف اشم جثة طفل، راح نركض وتكم كشن حق ما لقن، ولهذا السبب ظل ياكل بروح النمل الى اخر قصيدة. النمل كان ابيض قبل، ونمله قالت للنمل بالطفشم جثة طفل، راح نركض وتكم كشن حد ما لقى عبد الله، ولهذا السبب اسود لبس ظل ياكل بروح النمل.